السلام عليكم. طبعا اليوم جايب لكم تصوير إعادة برمجة أي سيارة نيسان، أي نوع نيسان تصير. تحط ال switch، تفتح النارية، تجي على القدم مقلوب 10 مرات دوسه، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. نور، ترجع تسدها، تفتح نارية، راح تدق horn. شوف بس راح تقوم تبرمج السيارة، ما راح تشتغل ماسحة. شوف هاي شغل كل السرعة، ضعيف وبطيء وسريع. شوف هاي ال back light ات قام يشغلها، بس تجي سكنات. Light عالي ناصي، بنكة سرعة تقوم تشغل وتطفي. سوي لك فحص للسيارة كامل، ومن تريد شلون تعرف بانه خلصت برمجة؟ من تقوم تشغل ماسحات وتطفيها، يعني معناه خلصت برمجة. شوف هسه شغلت ماسحات، شغلت البنكات عفوا مال تبريد ومال الحماوة. هاي معناها كملت. وإذا تتأخر عليها تقوم ترمش السيارة، تقوم ترمش بال light، يعني معناها كملت. وخدمتكم حبايبي. شوف قامت ترمش، شوف يعني تقول كافي كملت خلاص. تحياتي لكم.